حياكم الله بعرض جديد من عروض واحة السندباد لبيع وشراء العقارات. واليوم البيت بناء 2024 طابو مثل ما جاي تشوفون. هذه واجهة البيت، البيت عالي عن الشارع، شغله كله درجة أولى، ارتفاعه عن الشارع تقريبا نص متر وجاية تبليط، مجارية ويا الشارع، كل الخدمات متوفرة، قريب على السوق. هذا الصحيات الخارجية مالته، شغله كله من أفضل ما يكون. هذا الاستقبال ماله تقريبا 7. الحديد اللي مستخدمينه بالشبابيك والبيبان هو حديد ثقيل تفصال. هذا المطبخ سيراميك للسقف، وهذا الباب مال الصالة. الصالة واسعة ونفها ومطية فخامة للبيت مثل ما جاي نشوف. البيبان مال الغرف كلها تفصال. هذا الدرج باية ومراية، اكو جوا الدرج مغسلة، مكان مال مغسلة وغسالة. الغرف 5 في 4، غرفتين 5 في 4. طبعا مختار الوان، تنسيق الوان للبيت كلش مرتب، تحسه شي هادئ. هذه مجموعة الصحيات. هذه الغرف، الشغل درجة أولى. هذا البور اللي نازل من التانكي هو بوري أبو الإنج حتى يوفر ماي قوي داخل البيت. هذا اللي جوا الدرج قلت لكم غسالة ومغسلة، مكان مال غسالة ومغسلة، مؤسسات. هذا الدرج باية ومراية جاهز. البيت ما شاء الله تبارك الرحمن ما بينقص. للاستفسار أكثر الاتصال على الرقم 0780 539 5453. هذا رقم أبو البيت، تقدرون تتصلون به. وحياكم الله وألف هلا.